الاخوان، شوف اول حاجة كنديروها ملي كنبغيو نركبوا الرخام، راه باقا ما راكباش، ها هي شوفها، كنجوستيوها، كنحطوها بلاصتها، كنتاكدوا من الجوان واش مقاد، عاد كنبداو نبوزيو. هذه هي الطريقة. دابا هنا كما كتشوفوا، ها بلاصة la plaque، ها بلاصة ال levier، ها بلاصة la machine، داكشي ساهل. عاد غنضربوا السور. دابا نخلطوا ال ciment fer ديالنا او الكولا بهذه الطريقه، داكشي خفيف ظريف. ناخذ القدر ديالنا اللي غنخدمو به. ايوا يلاه هزها السي المعلم عبد الحق. ها انتم المعلم عبد الحق، راه ما تخافوش عليه. هز هز هز، طلع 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 طلع. دابا سير. هز عبد الحق. هز. حيت راه خوت الطابله راه بخطات احيانا ما كتكونش ميزانه باش تعرفوا، واخا كيركبها النجار بخطات كيكون شي شوية ديال، كتكون شي شوية ديال la pente ولا شي حاجة، ضروري خصنا نديرو نقادو الميزان ديالنا ضروري باش الخدمة تطلع مزيانه. حط بلاتي. ساهلة طريقة. بلاتي. تأكدوا من الزوينة. إلا قدروا تأكدوا منها. صافي دابا غادي نركبوا الطابلة، حيت هادي شدينا عليها الميزان، غنعاودو نشدو عليها هاد الأخرى وحنا غاديين. راه السونطر فيها خارجة. صافي فراني السيوس. الأخرى غادي يشدها، يقولوا لي الأخرى غادي يشدها. صافي صافي صافي. بلاتي بلاتي، دور هنا، دور هنا. صافي. شوية. صافي شوية واقف. يا اخوان نوريكم الطريقة ديال تركيب ال levier، طريقه صحيحه واخا طلع فوقو ما يطيحش. حنا دابا غنديروا ليه ال ciment fer وغنديروا ليه السيليكون في الفم ديالو غنجوانيوه، ولكن راه غادي نزيدوا واحد الطاكيات هنا ديال العود، واخا طلع فوقو كيتفيساو مع العود من هنا والعود من هنا، واخا طلع فوقو راه ما يطيح ما والو، الضمان ونسى شي حاجة سميتها تسرب المياه في الكوزينة. المهم انا نوريكم الطريقة وتتبعوا معايا. كاين الناس كيقول كيخافوا من هذه القضية، لا ما تخافش منها، راه داكشي راه المعلم هو اللي كيعرف كيفاش غيخدم ال levier بواحد الطريقة صحيحه وتكون امنه من ناحية تسرب المياه، وامنه من ناحية تحط فوقه شي حاجة ثقيلة ولا شي حاجة يطيح ولا لا. ما تخافش من هادشي. وضروري تكون السيليكون حتى هي، راه السيليكون كتعاون، خصك دير جوده ديال السيليكون، ماشي دير شي حاجة، ماشي دير سيليكون رخيصة وتقول لي راه كيدخل الماء. وما هي الطريقة؟ كتجوانيه، راه كيتجوانا بحال جوان culasse ديال الطوموبيل، جوان ديال culasse ديال الطوموبيل حتى هو غير كيكون عبارة عن كرتون ولا في واحد المادة كتكون شوية صلبه، وراه بحال هكذا. شوف حتى الاخر غادي نيطوايو، الا كانت خرجات شي حاجة غنيطوايوها من بعد. وملي كدير واحد السيليكون درناه، ولكن ضروري خصنا نديرو ال ciment fer واحد الباطات باش يشدوه، باش يشرب السيليكون باش يشد راسو. هادو غنديرهم غير مؤقتين باش يشد لينا مع الرخام باش ما نلقاوش شي مشكل. اي والله تنعطيكم 100% ما يدخلش الماء، ممنوع نهائيا. وعارف حيت علاش ما خدمناش غير واحد ولا جوج ولا ثلاثة ولا أربعة، الحمد لله كليا راه كيعرفوا اللي كنخدموا ليهم. ساهله الطريقه. ضروري وغديو تجيبو بحال هكذا بهاد الطريقة هكا. هاي طاع الله يدير الخير. دابا يا اخوان سالينا التركاب ديال الرخام، غنبوزيو la plaque في بلاصتها، غنسيوها، وديك الساعة مازال باقي عندنا الخدمة غادي نكملو ان شاء الله. باقي البيبان ديال الصنادق وداكشي كلشي مازال الخدمة. المهم نحطو la plaque وان شاء الله يكون خير. دابا ها هي بلاصتها. اخوان من بعد ما سالينا الزليج ديالنا ديال الحيط، جات المرحلة كما كنقولوا ديال تركيب الخشب، الصنادق والبلاكارات. المهم الحمد لله انتهينا من كل شيء، ركبنا الرخام ديالنا كما كتشوفوا، لابابو راه صايبناها بطريقة زوينة، la plaque راه في البلاصة ديالها. المهم كما كتشوفوا الصنادق تما اللهم بارك ركبوا. باقي لينا هاد البيبان ديال هاد الصنادق هادو ان شاء الله تما قريب غنصايبوهم وننتهيو ان شاء الله. المهم حنا خوت راه اللي بغانا يتصل بينا، حنا كنخدموا l'équipe، عندي الاصدقاء ديالي كنخدموا مجموعين باش كنحاولوا نطلعوا الخدمة تكون بداك الشكل اللي بغينا وبداك الجمالية اللي بغينا. ملي كيكون تناسق وكاين واحد المفاهمه ما بين الاصدقاء راه كتطلع الخدمة زوينة بكل صراحة. كما كتشوفوا هنا البلاكارات الخوت راه درنا فيهم les spots، ها نتوما هذا هو الشكل ديالهم. باش تفهموا. وتبارك الله داكشي راه طلعت الارضية طلعت زوينة، كلشي طلع زوين. هذا درناه من الاتجاه ديال الثلاجة، درنا فيه هذا الشكل هذا الديكورات. المهم كما كتشوفوا داكشي شي حاجة زوينة، وراه باقا بعض التعديلات ان شاء الله، ومازال باقا ما كملاتش الكوزينة. وخليكم معايا ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.